السلام عليكم، تراكم ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناة ادم كاطو باتنا. اليوم راح نشارك معكم هاد le sablé الشباب كاع وبنته عالميه. انعم ايه la pâte راني حطيتها في الفيديو السابق، روح شوفها على قناتي على اليوتيوب ادم كاطو باتنا. Bon، في الحشو عندي 250 غرام تاع la margarine، وعندي كاس ونص تاع sucre glace، وعندي نصف كاس تاع، عفوا راني مريض شويه، وعندي نصف كاس تاع crème chantilly. Bon، نخلطو كلش في كلش ونحطوه على الحبات تاعنا، وفي النص نديرو اوبتيلا. Bon، نريقلو الجوانب تاعنا مليحة كباه تخرجنا الحبة تاعنا lisse. من بعد نجيبو الشوكولا، انا نستعمل دادا، انا خلطت الابيض مع شوية noir هكا باه تخرج لنا هاد la couleur شباب. نجيبو ال nacré تاعنا، نزينو الحبة تاعنا ب la brosse à dents تاع التجميل. Bon، انا نستعملها للكاطو، وجبت هنا ال moule هذا اللي خرج tendance ودار حاله. انا خدمته بالشوكولا، تحبوا تخدموها بعجينه السكر ماشي مشكل. زينت الحواف بال nacré doré، وهذه هي النتيجه. وما تنساش abonner.